السلام عليكم بنات ومرحبا بكم فيديو جديد. اليوم مع وصفات نانو غاتو. انا رايحين نديروا وصفه تاع المشكله، يعني هاد الوصفه يحبوها بزاف الناس، وج بونس يعني ما كاش اللي ما يحبهاش. اون بليس حنديرها لكم بطريقه مبسطه وبزاف سهله. دوك هذيك نشوفوا واش نسحقوا مقادير. بالنسبه للمقادير البنات، هنا عندي خليط تاع مكسرات بين لوز وجوز. هنايا ما كوش متقيدين كما دائما نقول لكم، مكسرات كل وحده ومقدورها، وكل وحده باش حبت ديرها. حبيتو ديروا كاوكاو، حبيتو لوز وحده، حبيتو جوز ولوز، يعني هنا الاختيار يولي لكم. ليسونسيال تتقيدوا بالوصفه. هنا عندي 600 غرام تاع مكسرات، يعني خليط بين كما قلت لكم لوز وجوز. عندي هنايا 250 غرام تاع سكر غلاس، وهنا عندي 3 بياض بيض اللي كنت طلعتهم اوناج. دوك هاتيك واش نديرو. اول حاجه راني رايحه ندير هنا سكر غلاس ديالي. بسم الله. هكذا نحط سكر غلاس ديالي ونخلطو تري بيان مع المكسرات، لازم يدخل عندي بيان، ونعاود نولي لكم. هنايا البنات نسيت ما قلت لكمش لافاني، راني حندير قسم غرفه كبيره تاع لافاني. هكذا نخلط كما قلت لكم مليح هذاك السكر مع اللوز. دوك هاتيك واش نجي ندير يا البنات، نجي نبدا نفرغ بياض البيض ديالي، يعني بياض البيض ما تزربوش البنات باسكو عندنا سكر غلاس. كما نعرفوا سكر غلاس بالخف يتشمخ ويشد روحو. راح نطموا الخليط تاعنا غير بياض البيض. هنا كاين بزاف اللي حيتسائلوا يقول لك علاش بياض البيض طلعتيه ناش، باسكو ما جينيرالمون مشكله كامل بياض البيض يطموا به هكذا. باسكو البنات كان نطم بياض البيض يعني نخليه بلا ما نطلعو اوناج. كيما نعرفوا البيض يديفلوبا في الفوق، والطرف تاع المشكله يعني ما يجونيش على قد ما يجوش سوا مع لاباط، اما رايحين يتنفخوا تخرج شويه. دونك هكذا كي نطلعوا بياض البيض اوناج. هنا راحت لي كامل الكميه. كيما قلت لكم كي نطلع بياض البيض اوناج خلاص سي بون. هنايا راهو ماش رايح يديفلوبا في الفوق، كيما نقولوا حنايا شغل خلاص راح المفعول ديالو. هكذا ونبدا نلم لاباط ديالي. هنا البنات ماشي تشوفوها مازالت مخصوصه تروحوا تزيدوا البيض، لا سيو عجنوها مليح باسكو السكر يطلق روحو. هكذا انا هنا جوبونس مانيش رايحه نزيد لها. فوالا نكمل نعجنها تري بيان ونشوف الا صتها مخصوصه راني رايحه نزيد، سينون لا. يعني لاباط لازم تكونوا تقدروا تشكلوها حربوش، ما تتشقق لكمش، وماشي يعني اللي تكون مرخوفه بزاف، باسكو تكون مرخوفه بزاف ثاني الشكل ماهوش رايح يجي، ماش راح يجي شكل شباب. هنا البيض البنات برك استعملت 3 بياض بيض. دوك نشوف الا كان راح نزيد ولا لا. هنا نشوف فيها مخصوصه شويه برك. لا يعني يقولوا استعملت 2 بياض بيض في 600 غرام تاع مكسرات. والكاوكاو البنات برك الكاوكاو تقدروا تستعملوا حتى 3 بياض بيض. كيما نعرفوا الكاوكاو يشرب بزاف سوائل يتنفخ. فوالا هنا لافاغس تاعي راهي مليحه. نجي نغطيها ونجوزو نشوفوا كيفاش نكملوا الوصفه ديالنا. دوك هاتيك البنات نجوزو لاباط ديالنا. لاباط هنا البنات كنت يعني حضرتها معكم عده مرات، درناها نورمالمون 2 فوا في القنيدلات، درناها في اسكندرانيات، يعني لا ميم بات اللي خدمت بها القنيدلات واسكندرانيات. راني حنخلي لكم لي فيديو في صندوق الوصف هكا باش لا فيديو تاعنا ما تجيش بزاف طويله. دونك روحوا شوفوا لا فيديو تاع القنيدلات ولا تاع اسكندرانيات، هكا رايحين تصيبوا الوصفه بالتفصيل. دوك هاتيك البنات نجوزو نفاصونيو الحبات تاعنا كيما موالفين. توجور لاباط كيما ولفتكم نعجنوها قبل بالماشينه، نطويوها على 3 هكذا، يعني نحلها على رقم 1 باسكو راهي خشينه، ومن بعد ما نحل على رقم 1 نجي نطويها هكذا على 3 ونعاود نحلها. يعني هاد العمليه تقدروا ديروها البنات غير بالحلال برك، مي وشنو رايحه تعييكم شويه هكذا. ومن بعد كيف نعاود نحلها على رقم 1 ونعاود نطويها على 3 حتى نتحصل على اون بات ليس. دوك هاتيك انا نروح نخدم لاباط تاعي ونعاود نولي لكم. دوك البنات هاي ليك لاباط بعد ما عجنتها
وحليتها هنايا البنات، راني حليتها رقيقه. حلوها في الرقم واحد كيما قلت لكم، عجنوها من بعد تزيدوا لها في الرقم 2 وفي الرقم 4 وفي الرقم قبل من الاخر. يعني لازم تكون لاباط تجي هادي شويه رقيقه، يعني نحلوها في الرقم قبل الاخر، وكل وحده يعني وتعرف ماشينتها. دونك نحل طبقه تحتانيه، نزيد نحل طبقه الفوقانيه انا في الماشينه، ونجوزو نفاصونيوهم. دوكاتيك البنات نجوزو للحشو. هاوليك نجي نحلو يعني كيما حلينا لاباط نحلو بالعرض هكذا. نعاود نروح من تحت شويه تاع الفارينه هكذا، نحلو على شكل يعني مستطيل. هنا البنات انا حندير المشكله تاعي يعني تجي شويه عاليه هكذا، ونعاود نروحي بلا كوبات باش تجينا يعني بنفس المستوى، ما تجيش يعني جهه حابطه وجهه طالعه. فوالا يعني هنا العلو تقدروا تحكموا فيه كيما تحبوا الحبه عاليه ولا الحبه حابطه، من في الكبر تاع الحبه يعني كل وحده ودير كيما حبت هكذا. دوكاتيك نحي هاد لافاخس تاعي هنا تكوتي، نعاود ندير شويه تاع الفارينه. وهنايا عندي لي بات اللي كنت حليتهم هايليك، نجي ندير لاباط تاعي هكذا، نجيب الحشو ديالي ونديرو هنايا. ندير لكم برك باش تشوفوا. فوالا نحط الحشو ديالي. وهنا البنات واش نزيد ندير، نجيب الحشو عفوا طبقه ثانيه هاديه، نجي ونحطها هكذا هنا من الفوق. هنا حنجوز عليها بالرولو غير شويه برك، يعني ماشي باش نحلها، باش الطبقه الفوقانيه برك تلصق هكذا. نعاود نسقم بلا كوبات، يعني هنا الاطراف ما يهمش بس كنا رايحين نعاودو يعني حنقطعوها نطبعو. فوالا هكذا. دوك هاتيك نجيب لومبورط بياس ديالي هكذا، نجيب لومبورط بياس ونجي نقطع الحبه ديالي هكذا. هنا البنات نجو نحو يعني كي دائما كي نجو نحو بهاد الطوابع نقلبوا الحبه للتحت. فوالا هاي ليك الحبه تاع المشكله اللي تحصلت عليها، نزيدو نطبعو حبه ثانيه هنا. توجور نقلبو بنفس الطريقه هكذا. يعني هنا البنات كي هذيك البلون دو فلي قلت لكم علاش طلعناه اوناج، باسكو بعد كي ما طلعناش اوناج يعني رايح يخرج شويه على الاطراف يتنفخ، مي كي طلعناه اوناج ماهوش رايح كامل يتغير الشكل تاعو في الطياب. هنا نسي توجور نقيو الطابع تاعكم في الطرف باش ما يقعدش هذاك اللوز اللي من الفوق. فوالا هكذا. دونك هذيك هنا نعاود نفس العمليه. هنا في الاول نجي نحي هاد لاباط هاديه اللي هي لاصقه نحيها. وهنا البنات انا لاباط هذه اللي نحيها يعني يكون فيها اللوز ما نرميهاش، كي تكون كونتيتي كبيره توجور هذه اللي تقعد نزيدها للعجينه اللي بقات لي ونديرها من تحت، يعني توجور هاد لاباط هذه تجي من تحت باش ما نرموهاش. وثاني يعني صراحه ما نحبش ندير فيها بياض البيض باش ما تغنجقش يعني لاباط بزاف. دونك توجور هاد لي شوت هادوما اللي تنحيوهم توجور عجنوهم مع لاباط هاديه وديروهم يعني غير في الطبقه اللي تجي من تحت ماشي رايحه تبان، ومن الفوق يعني نخليو غير هذيك لاباط اللي توجور نديرو بات جديده من الفوق. دونك هكذا نعاود نقي كامل لاباط ديالي. لافاخس هذه نعاود نزيد عليها فاخس واحده اخرى حتى نكملو كامل العمليه ديالنا. دوك هاتيك هنا البنات نجوزو لطريقه التزيين. انا هنا كاين يعني حنزينهم بطريقه تقليديه، وهنايا هاد الصغار يعني حنزينهم على طريقه يعني تاع لي مينيارديس يعني الغاتو تونيزيان. دونك واش راح ندير، نسبقوا اولا في الطريقه يعني التقليديه تاع المشكله الجزائريه تاعنا. واش راح ندير، عندي هنا البنات نقاش توجور النقاش تاعنا في الفارينه،
واش نجي ندير، نبدا ننقش الحبه ديالي هكذا. فوالا يعني سيو النقيش هذا كيكون متستف. فوالا باش تجي الحبه تاعنا شابه هكذا. يعني قد ما جا النقيش متستف قد ما تجي الحبه تاعنا متحوفه. هاي ليك الحبه الاولى. هنايا في التزيين واش راح ندير لها؟ تزيين راح ندير لها حبه تاع الجوز. راح نقصها هنا عندي بياض البيض، نديرها داخل بياض البيض ونحط حبه الجوز هنا في الوسط. فوالا هذه بالنسبه للتزيين الاول. نزيد ننقش معاكم حبه واحده اخرى. بسم الله. هكذا هنايا بالنسبه للتزيين هذه البنات راح ندير لها يعني تشكيله تاع المكسرات. توجور المكسرات تاعنا نغطسهم في البيض هكذا. نسبق نواه كاجو هو الاول. نزيد هنا حبه تاع البيستاش توجور في بياض البيض. نجي نحطها هنايا. نزيد هنا عندي حبه تاع اللوز. يعني بياض البيض هنا البنات علاش نديروه راح يخدم كومينكول. الله اكبر. دوك هاتيك البنات نجوزو للتزيين تاني. مش راح نسحق. راح نبدا هنا بنواه كاجو. كيف نغطس توجور نواه كاجو تاعي في بياض البيض هكذا. نجي نستف نواه كاجو تاعي كامل هكذا صاير داير حتى تحصلوا على شكل تاع ورده. فوالا هاوليك هنا الشكل اللي تحصلت عليه. فوالا نزيدو هنا حبه بالبيستاش هكذا. نجي ندير البيستاش تاعي كامل هكذا. يعني نسيي نديرهم متقابلين ومن بعد هذوك الفراغات نزيد نعمرهم في الوسط باش الشكل يجي شباب. يعني خيروا بيستاش البنات يكون شباب باش تخرج لكم لا ديكوراسيون تاعكم تجي شابه. فوالا هكذا. فوالا هاوليك الشكل اللي تحصلت عليه. دوك هاتيك نزيدو ندوزو هنا نديرو تزيين واحد اخر. نديروه باللوز. عندي هنا اللوز بالقشور واللوز مقشر هكذا. توجور يعني نديرو في بياض البيض. فوالا نجي ندير الحبات تاع اللوز تاعي كامل صاير داير.
يعني هنا اللوز البنات خيروا حبات يكونوا شويه صغار باش يجوا يعني على قد الحبه، ماشي كبار بزاف باش الديكور يجي شباب. هنا هايليك الحبه تاعي كيفاش تجي. دوكاتيك نجوزو لهنايا نزيدو نديروهم بلي نوازات هكذا. نجي نحط حبات تاع لي نوازات من الفوق. هنا هكذا. وهنايا البنات كاين حبات نخليهم هكذا ما ندير فيهم والو حتى كي نعسلهم ونديكوريهم بورد الشوش. هامليك البنات المشكله بعد ما شكلت كامل السنيوه ديالي هايليك. دوكاتيك نخليهم يريحوا واحد 10 دقائق هكذاك ونجي نطيبهم على الفرن. يعني نشعل الكوشه تاعي تسخن تري بيان ومن بعد نقص لها يعني حتى 150 درجه يطيبوا لي يعني غير من تحت. ومن بعد كي يطيبوا من تحت نطفي لهم ونزيد نشعل لهم من الفوق. هنايا هادو مال البنات كانت بقات لي شويه تاع لافاغ تاع المشكله درتها يعني شكلتها على هذا الشكل. دوكاتي كان نطيبهم ونعاودو نوليو ونعسلوهم كيف. هاي ليك البنات المشكله بعد ما طابت هنا سخونه. هذا وين نحيتها من الكوشه. هاي لي كيفاش طابت. هنا دوكاتيك نجي نسخن العسل و سخنها يعني ندفيها شويه برك ماشي بزاف ندفيها ونجو نعسلو المشكله تاعنا. هاي ليك البنات العسل بعد ما دفيتها يعني شويه برك. هنا العسل تاعي ما زدت لها والو يعني ما تزيدوا لها حتى حاجه. نجي نحط المشكله تاعي لداخل هكذا ونخليها تتشرب مليح. يعني ما تزربولهاش ما تقلقوش يعني على التعسل، خليوها تشرب تري بيان هكذا. دوكاتي كان نكمل نعسلهم كامل ونتلاقاو في طبق التقديم.